في مشهد وقال موقف محرج ولا لسه ما قال ولا حاجة ما يبي يسوي شيء بسرعة بسرعة مشهد سريع في موقف محرج طبعا غالب المواقف اللي تجي لما مثلا احد مثلا انت في سوق ولا شيء واحد بيصور معك ولا حاجه يعني هذه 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 مواقف محرجه كثير يعني تصير جميل يعني على سبيل المثال كنت في احد المحلات جميل ومعي الوالده وانه في عائله تشوفه ما شاء الله كل ما دخلت لفه تشوفهم كذا موجودين يجون كذا وتعرف حركات اللي يمشي كذا كانه ما يصور يمشي زي كذا يصورك إيه ما عندي مشكلة الوضع طبيعي تمام جاء بعد شوي جتني العائلة قدامي السلام عليكم السلام حياك الله كيف الحال هلا وسهلا ممكن أصور معك الوالد أبوهم تفضل تفضل الله يسعدك يا قلبي الله يسعدك حبيبي الله يسعدك فسوى كذا صور معي كذا الله يسعدك حبيبي الله يسعد جميل شو كذا أهل اسمك قال شوف بالجد والله أنا ما أعرفك بس شفت أهلي يعرفونك الله أذبح أنا الله يعطيك العافية الله يعطيك العافية والله ذكرتني إيش ذكرتني واحد من خياني وجهي طاح قطع أقول ذكرتني واحد من خياني أدقدق عليه أدقدق عليه ما يرد تمام إن شاء الله صدفة شفته في جالس في سيارته تمام شفته قلت خلاص دحين موقفي لا لا ما أدق عليه قلت أبغى أطب عليه على طول على الشباك تمام تعرف مضلل شوية جيت دقيت الشباك نزل قلت له مسكتك كفشتك ولا لا فجأة أشوف أهله ورا وأمه موجودة بالعباد تعال فين تحط وجهي هذاك الوقت يا سلام يا سلام سحب تكتيكي مع المشي اللي أنت ما أنت عارف فين تروح هو قاعد يضحك الوجه الوان بس وتسمع الضحكة حقه كمان تنضغط زيادة لا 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 الإحراج الأكثر اللي يجيك واحد يعني سلم عليك على أنك واحد من أخوياه أو أنه شايف يعرفك يعني وانت ما تدري تسلك له ولا تزبد له عرفت الجو هذا اللي والله والله ايش اخبارك ايش الخير يا اخوانك من اخر مره شفتك فيها وانت ما قد قابلته قبل اي والله والله تعرف شو الظروف اللي لا تعرف ظروف انا ما اعرف اقول كذا انت مين ما اعرف ما تعرف زبد وجه ما اعرف عرفت لي والله تعرف ظروف طيب وش اخبار ابو صالح قد شفته متى اخر مره شفته لانه اذكر صار عليه حادث ايه مساكين الرجل اقول الحين مسلول ولا سليم اللي مساكين الرجل ايه يا الله يرحمه هو قال الله يرحمه لا في الحاله ذي يا جميل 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 في الحاله ذي ما عارف وقف انت من تقصد ما عارف ما عارف انا كنت